السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله نشوفوا لي فاريابل. شنو هما لي فاريابل؟ شنو هي هاد اكريغ؟ شنو هي هاد ليغ؟ شنو هي سينو فانسي؟ المهم هاد كونديسيون التيرناتيف. كما كتشوفوا هادشي تسمى البسوتوكود. هذا هو اللي كنخدموا به ديما كنحطوا لي فاريابل كنلونسيوهم هما الاولين، من بعد كنجيو هذا تيتسمى لو كور دالغوريثم، تنديرو الديبي وتمشيو على حساب التمرين شنو عطانا، واش نبداو باكريغ ولا باش نبداو فهمتي ديبي وفا. هذا تيتسمى بسوتوكود. علاش سميتو بسوتوكود؟ حيت كما كنت قلت لكم في الفيديو الاول، هاد الالغوريثم ماشي واحد لونغاج. هاد الالغوريثم غير تيوجدنا ولا تي بحال قلتي واحد لا باز باش نخدموا بلي لونغاج الاخرين. هذا ما عمرك غتخدم به انت باش تصايب به مثلا شي لعبه ولا شي سيت ويب ولا شي حاجه فهمتي. دونك هو غير واحد لا باز كتفهم. الا فهمتيها غادي تفهم لي لونغاج الاخرين كاملين دغيا. بحال اللي تيقراو الناس ديال الاس 4 تيقراو لونغاج سي، الناس ديال اس تي مهم هما كلها شنو تيقراو. الوغ نشوفوا دابا شنو هما لي فاريابل. الوغ لي فاريابل شنو هما لي فاريابل؟ واحد لونسومبل دو فالور بوسيبل فهمتي. يعني لي فاريابل شي اعداد تتبدل بحال كما لاحظتوا في التمرين اللي خدمنا في الفيديو الاول. خدينا اكس، ديك لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي جوج اكس لا بويسونس 3 هكذا. هادي خدينا اكس ان ريال فهمتي. يعني واحد لونسومبل دو فالور بوسيبل دو تيب، تيكون دو تيب سوا اونتي سوا اونتي لونغ سوا ريال سوا ريال دوبل فهمتي. هاد اونتي يعني ملي كنكونوا كنلعبوا من ناقص 32768 حتى 32767. المهم هاد الارقام ماشي بالضروره تعقلوا عليهم، غير هي مثلا الا كنا مثلا غادي نحسبوا اعداد الدراري ديال القسم ولا شي حاجه غادي نخدموا باونتي فهمتي. نديرو اونتي لونغ ملي تنديرو شي عدد كبير من ناقص 2 مضروب في 10 اس 10 حتى 2 مضروب في 10 اس 10، يعني واحد العدد اللي كبير. يعني مثلا عدد الناس في المغرب ولا شي حاجه نخدموا باونتي لونغ، ما غاديش نخدموا باونتي ريال. نلعبوا من ناقص 3.40 يعني شتي بالفاصله. بحال دابا ميمكنش عدد التلاميذ ميمكنش ندير لهم غيال فهمتي، ولكن شي حساب ديال الفلوس ولا شي حاجه غندير لهم مثلا غيال. ناقص 3.40 مضروب في 10 أس 32 حتى 3.40 مضروب في 10 أس 38. غيال دوبل من ناقص 1.7 مضروب في 10 أس 308 حتى ل 1.7 مضروب في 10 أس 308. ديما فاش نجيو اي تمرين كتجي تحط فاريابل من ان اون اونتي فهمتي. حنا بغينا نشوفوا ديك ان اون اونتي، ممكن دير هنا بلاص اونتي كتبدل تولي ريال ولا اونتي لونغ ولا ريال دوبل، سا ديبون على حساب التمرين وعلى حساب شنو باغي دير. دابا سالينا مع لي فاريابل. هادشي اللي كاين في لي فاريابل فهمتي. شنو كيتحط في الفاريابل؟ هادشي اللي كيتحط صافي. من بعد ديبي نشوفوا هاد اكريغ و ليغ. وي نسيت، كاين حتى كاين تيب في هاد لي فاريابل كاين حتى تيب كاركتير و تيب بوليان. هاد تيب كاركتير فاش باش نهضروش على الارقام ديك الساعه، واش نهضروا على لي زالفابي مثلا بغينا نكتبوا مثلا احمد ولا فهمتي. يعني واحد الفاريابل ولا واحد سميتو اللي على شكل يعني على شكل سميت هذاك لي زالفابي فهمتي. تيب بوليان زعما فاش كنبغيو ديك وي ولا نو، وي ولا نو. يعني فاش داك لوتيليزاتور فاش يكون خدام كيبرك مثلا سواء كتعطيه وي ولا نو، فغي ولا فو مثلا، وي ولا نو فهمتي، مقبول ولا ما مقبولش بحال هكا. الوغ ممكن ديكلاريو حتى دي طابلو مثلا ديت هكا تنديكلاريو الطابلو تنديرو اقواس 10 اون ريال مثلا اج اون بايت. هاد بايت فاش كنلعبو من 0 حتى 255 هي اقل من اونتي. 20 هذا 20 زعما بحال قلتي كاروات بحال هكا مع كاروات بحال هكا. هنايا كاين 20 وهنايا كاين 20. فاش نبغيو نديرو هاد الطابلو من هاد النوع هذا نديرو بحال هكا مثلا 20 سواء نسميوه تي سواء نسميوه ام سواء سا ديبون ياك. داكوغ سي بون. الشين كاركتير شنو هي الشين كاركتير؟ فاش دابا كاركتير فاش نكتبو غير لي زالفابي فهمتي، غير ا ولا بي ولا سي ولا هذا. الشين كاركتير هي فاش تكون مثلا جمله طويله لاصقه ولا شي كلمه طويله ولا هذا نخدمو الشين كاركتير. est un groupement de caractères variables non en caractère يعني بحال هكا شي اسم لي كاركتير.
نشوفوا هاد لا ليكتور اوبيراسيون دو سيزي دو دوني، فهمتي؟ اوبيراسيون دو سيزي دي دوني، يعني هاد ليكريتور اي فاش كتكتب ديك اكريغ، فاش كتكتب زعما ليغ لا ليكتور باردون لا ليكتور، فاش كتكتب ليغ اي حاجه كيطلع بحال هكا، كيطلع واحد البلاصه خاويه ليوتيليزاتور هو تيعمر فيها، فهمتي؟ هو تيعمر فيها وتيرد لينا حنا اللي تنعالجوا داك المعطيات اللي عطانا هو. لا ليكتور هي لوبيراسيون دافيشاج دي دوني، l'opération l'opération d'affichage des données. سي بون، يعني اي حاجه انا كتبت فاش كنكتب اكريغ وتندير الاقواس وتنكتب شي حاجه مثلا دوني ان نومبر اكس ولا كيلي فوتر اج ولا كونفيان زعما ديال لي زومبلويي اللي عندك ولا هذاك الجمله اللي كتبتها بين دوك جوج اقواس اللي حدا هذيك اكريغ هي اللي كتطلع عند ليوتيليزاتور ماشي حل لاباج كتطلع ليه غير دوني لو نومبر دي زومبلويي مثلا، فهمتي؟ وتيعطيه هو داك الرقم باش يعطيني هو داك الرقم تنكون كاتب ليه لا ليكتور وتنكتب ليه داك الفاريابل مثلا. مازال غادي نشوفوا هادشي مع التمارين غادي يتبسط مزيان. سي بون، المهم بانت لكم لا ليكتور و ليكريتور. لا ليكتور اللي كتطلع اللي كيدخل فيها ليوتيليزاتور، ولا ليكريتور هي داكشي اللي كيطلع اللي كيبان ليوتيليزاتور. سي بون. لافيكتاسيون، شنو هي لافيكتاسيون؟ هي بحال داك السهم اللي وريتكم قبيله في داك التمرين اللي كنا ديجا خدمنا. لافيكتاسيون كونسيست على اتريبيي اون فالور ا اون فاريابل، يعني تنعطيو واحد القيمه لداك الفاريابل، فهمتي؟ واحد لا فالور كي شونج تنعطيوها تنافيكتيوها ولا تنعطيوها لهداك الفاريابل، كل مره تنبدلو تنعمرو في داك الفاريابل. غادي تفهموا من بعد شويه شويه. دابا فاش نجيو نديرو هاد لافيكتاسيون ولا هذا تيخصنا دي زوبيراتور، حيت ماشي بحال ديك مثلا الا بغينا نكتبو في الالغوريثم نكتبو تساوي، عندنا تساوي تتبقى تساوي هي تساوي، يعني ما كاينش مشكل. ديفيرون شتي تنديرو بحال هكا، هاد ديفيرون هادي تنديرو بحال هكا مع هكا، يعني اكبر واصغر هادي كتعني ديفيرون. مثلا ا ديفيرون دو بي تنديرو ا ديفيرون دو بي بحال هكا، فهمتي؟ الا بغينا نكتبو ديفيرون انفيريور باينه، سوبيريور باينه، انفيريور ايكال باينه. ديك لا مولتيبليكاسيون كتكون على شكل نجمه، مولتيبليكاسيون لاديسيون بلس، فهمتي؟ سوستراكسيون موا، يعني كتبقى هي لا ديفيزيون تنديرو هكا لونتي سلاش هي لا ديفيزيون، حيت سلاش عنده معنى اخر. دابا شفنا لا ليكتور و ليكريتور و لي فاريابل و لافيكتاسيون. بقينا نشوفوا هاد سي و سي نو، هانتي لاحظتوا هنايا انا الفاريابل ان اون اونتيي ديبي اكرير دوني ان اونتي، يعني داك ليوتيليزاتور طلع لي دوني ان اونتي ليغ ان غيدخلنا داك لونتي مثلا عطانا 5 مثلا، ياك؟ باش حنا نقول الهدف ديالنا هو نقول ليه داك الخمسه واش هي عدد بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول، فهمتي؟ يعني حنا نجاوب هو يدخل الرقم وما عارفش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول، حنا غنقولوا ليه واش بوزيتيف ولا نول. دخل هو 5، حنا البي سي شنو نعطيوه؟ سي ان انفيريور ا 0 الوغ اكرير سون نومبر ان نيجاتيف، ياك؟ كنصغر من 0 ل نيجاتيف. سينون سي ان بوزيتيف الوغ ان سوبيريور ا 0 اكرير سون نومبر بوزيتيف. سينون يعني الا ما كان لا نيجاتيف لا بوزيتيف راه غادي يكون نول. فانسي هادو تيتسموا لي تيست التيرناتيف. هاد سي و سي نو هذا من هنا ديما عقلوا فين ما حليتو شي سي راه خصكم ديروا لها فانسي ديالها في الاخر. سي فانسي، هانتي عندنا هاد سي هادي وعندنا هاد سي هادي، جوج ديال لي سي تنحط نساليهم فانسي. داكوغ سي بون، فهمتي؟ وعلى حساب ليكزارسيس كتبان لك مزيان، فهمتي؟ مثلا هاد لي تيست كنكتبوا كيفاش كيتكتبوا. دابا كتكتب سي ليكسبرسيون بحال دابا ديك ان سوبيريور ا 0 الوغ انستركسيون هي تكتب فيها اكرير كدا، فهمتي؟ هادي لي انستركسيون هما ليغ و اكرير، ولا فيكتاسيون كاين محسوبه على لي انستركسيون. ولا كدير سي اكسبرسيون الوغ انستركسيون يعني ان سوبيريور ا 0 الوغ اكرير راه بوزيتيف، فهمتي؟ سينو انستركسيون الثانيه مثلا راه نيجاتيف. ولا تدير سينو عاوتاني، فهمتي؟ يعني على حساب انت شنو عندك وعلى حساب شنو هذا.
بحال مثلا نشوفوا هذا ليكزامبل هذا، قال لك فاريابل تي اون اونتي، اون اونتي هنايا مكتوبه ديبي اكريغ دوني لا تمبيراتور دو لو، ليغ تي، يعني هاد الجمله هادي تطلع ليوتيليزاتور، وغادي ملي غادي يعطينا داك العدد غادي تقرا لنا حنا تي اللي ديكلارينا فاريابل هنايا. ها هو فهمتي، ليغ تي سي تي انفيريور او ايكال ا زيرو الوغ لو ايكلاسي، يعني الا كان صغر من 0 دوغري راه لو ايكلاسي، سينو تي يعني انفيريور ا 100 الوغ لو اي ليكيد، يعني راه ليكيد شي انت سي سينو سي عاوتاني يعني سي، وهاد سي عاوتاني درنا ليه سينون ديالو، يعني نقدروا شحال من بغينا نديرو مورا كل سينون نقدروا نزيدو موراها سي عاوتاني كونديسيون اخرى، ماشي مشكل فهمتي. حتى هاد مورا هاد سينو هادو نقدروا نزيدو سي اخرى، ما كاينش مشكل، سا ديبون على حساب هذا اللي عندك لي تيست اللي عندك. لو اي ليكيد سينو يعني الا ما كانش صغر من 0 وما كانش محصور ما بين 0 و 100، دونك راه كبر من 100، بقاتنا ديك كبر من 100 ما نحتاجوش نكتبوها هنا، صافي هي اللي بقات راه فابور فهمتي. فانسي يعني هاد فانسي ديال هاد فين هي بلاتي بون، فانسي ديال هاد سي هادي، وهاد فانسي ديال هاد سي هادي نشوف في الاخر نكتبو فان ديال الديبي كاع من ديبي والفان سي بون. كاين حتى هاد كا او فو، هادي ما كنخدموش بها كاع حيت ما خداماش. المهم كا او تنديرو كا او، و تنديرو داك الفاريابل مثلا ان سوبيريور ا ان وصافي فاريابل ان، ولا بحال دابا في هاد لوكا هذا درنا تي نديرو تي هنايا فو انستركسيون ان تنديرو بحال هكا واحد ونديرو قوس انستركسيون ا، يعني مثلا اكريغ راه كبر من 100 اكريغ صغر من 100. المهم هذا ما تنخدموش فيه بزاف، سينو هي اللي خدام. سي بون. الوغ دابا عندنا جوج، يا اما ندوزو لي بوكل ولا نخدمو بعدا دي زيكزارسيس في هذا، نخدمو دي زيكزارسيس سي سينو باش تشوفوهم هم مزيان، ومنهم نيت ديك لي اكريغ لافيكتاسيون لي فاريابل هذيك ديما معاكم حتى تيسالي الموديل كامل. دونك نخدمو التمرين عاد ندوزو لي بوكل.